بزاف ديال الناس كيسولوا كيقول لك شنو هما الوريقات اللي غادي نجيب معايا للبرازيل. اي مرحبا، نقول لك جميع الوثائق وجميع الوريقات اللي غادي تحتاج، سواء كنتي ديال راسك، سواء كنتي مطلق، سواء كنتي مجوج، سواء كانوا عندك الوليدات، سواء كنتي كتبع على شي مرض. يعني خمسة الناس اللي غادي نهضروا عليهم في هذا الشيء كامل. المهم بعد اول حاجه غادي نهضروا عليها هي نسخه كامله. نسخه كاملة بالنسبة للناس كاملين، كلشي apostille. حسن السيرة بالنسبة للناس كاملين، كلشي apostille. وعاوتاني واحد الحاجة اللي مهمة اللي كيتصيد فيها بنادم بزاف، جيب معاك passeport باقي جديد، ما تجيبوش قديم، حيت غادي تسخسخ لنا الا بغيتي تعاود وخاصك تعيط القنصليه وقيامه وهادشي فيه ال retard. لا، ما من الاحسن تجيب وثائق ديالك كاملة ناضيه. جيب معاك la carte nationale ديالك، جيب معاك بالنسبة للناس اللي عندهم وليدات جيبوا لهم النسخة كاملة ديالهم، وجيبوا لهم حسن السيرة ديالهم، وجيبوا لهم حتى دوك الشواهد المدرسية ديالهم apostille. الناس اللي كيقراو واللي باغيين يكملوا قرايتهم، والناس اللي عندهم ديبلومات، الشواهد apostille، ديبلومات apostille، اي وثيقة غادي تخرج تجيبها من المغرب apostille. الناس اللي ديال راسو، جيب معاك شهادة العزوبه apostille، اللي مطلق شهادة الطلاق apostille. ولكن اهم حاجة في هذا الشيء، بلاتي قبل نقولوا اهم حاجه، نسينا الناس المرض. اي واحد مريض وباغي يتبع على المرض ديالو هنا في البرازيل، غادي تمشي عند داك الطبيب اللي كدوز عنده ولا داك السبيطار اللي كدوز عنده، غادي تقول ليه يعطيك تقرير طبي على داك الشيء كامل اللي كاين عندك. كيدير لك واحد التقرير طبي، كيجمعوا لك في واحد الورقة ولا ورقة ونص، كتجيبها معاك هنايا، كتشدها كترجمها باش تقدر انك تتبع وتكمل ال programme العلاجي ديالك هنايا. ولكن اخر حاجة واهم حاجة في هذا الشيء كامل هي الفلوس. جيب معاك اخويا الفلوس، قد ما جبتي معاك فلوس راه ما غاديش يغملوا هذوك الفلوس ولا غادي يهربوا لك، راه داك الشيء اللي غادي تقضي به غادي تقضي به، وداك الشيء اللي غادي يشيط غادي يبقى في جيبك. المهم الانسان يجيب معاه فليسات باش ما يتحنسر ما والو. واهم حاجة في هذا الشيء كامل، ردوا البال، وماشي اي واحد يقول لك انا وقف معاك وغادي نصايب لك وندير لك وندير لك. هنا في البرازيل اي حاجة احتاجيتها تقاد راسك، والثمناش فابور، اي حاجة في البرازيل فابور، ولا عزاء النصابين وتزريطو تتعياو، كلشي فابور في البرازيل. واللي خاصة شي معلومة ولا عنده شي سؤال خليه في commentaire، ونتلاقاو في فيديو الجاي.